يا اهلا وسهلا، كيف نتوما؟ مزيانين؟ اموركم طيبه؟ كنتمنى من الله انكم تكونوا في اتم الصحة والعافيه. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. donc اليوم جيت من العيادة باش غادي نهبط الرحيل ديالي المكان اللي كريت. اذا بلا ما نطول عليكم، يلا معايا باش نبداو ال vlog ديال اليوم. هانتوما الكبيده ديالي. donc هذه هي الفرقونيطه اللي جبت باش غادي نرحل فيها ال matériel ديالي، والمعلميه هانتوما كتشوفوهم كيحاولوا ما امكن انهم يرتبوا كل حاجة في بلاصتها باش ال matériel يساع تما. يعني في عوض غادي نعمل جوج بياخيس، غادي نعمل غير بياخي واحد. الا عقلتوا على la vidéo اللي كنت لونسيتكم ديال ملي كنت كندير l'emballage ال matériel وديك الشيء، donc هاد الجهة هادي كانت كاملة عامرة بال matériel. حنايا اللي كيدينا كلشي اللي كاين هنايا، باقي غير هادي. وبالنسبة للمكتب حتى هو عاوتاني النص الكبير هبطناه، باقي غير هاد الطابله هادي البير. donc الكريسيات اللي كانوا عندي هنايا في la salle d'attente كانوا عندي هنايا مغلفين، حتى هما هبطناهم، باقي غير جيلات ديالهم ها هما جوج عاوتاني حتى يجيو موراهم. غير سمحوا لي وصافي حيت الضو ما كاينش. donc كيبقى غير هاد le coin هذا وهاد الطابله والمرايه هي اخر حاجة باش ما تهرس ليشي. والكريسيات اللي عندي هنا عاود صافي، وبالتالي غادي نكون ساليت. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنحاول انني نصور لكم من فوق غير باش تشوفوا ديك الترتيب اللي عملوه هنايا في الفارغونيطه، باش نحاولوا ما امكن اننا ال matériel كامل يسع تما، بمعنى بلا ما نبقاو نطلعوا نهبطوا جوج المرات، غادي نهبطوا مرة واحدة ان شاء الله تعالى. هانتوما احبابي كيف ما كتشوفوا كاين بعض الحويجات هبطناهم في l'ascenseur بحكم انهم خفافين ويقدروا انهم يساعوا باش comme ça عاوتاني نربحوا الوقت. والحاجة الكبيرة اللي ما تقدرش تهبط في l'ascenseur حنايا حاولنا اننا نهبطوها في الدروج. الحمد لله ان الدروج العمارة واسعين فما جبرناش هاد الاشكال هذا. donc الحاجة اللي باقي لي هاد العيبه هادي وباقي لي الطبيله والمرايه وصافي، هادو هما الحوايج اللي باقيين. ها نتوما كيف ما كتشوفوا الكريسيات اللي كانوا هنايا حنايا هبطناهم. البيرو عاوتاني حتى هو ما بقى فيه والو. هذا اصلا ما غادي نهبطو شي مع التدرالي هنايا. ما عرفتش الصراحة شنو نقدر نعمل له باش نزول له هاد الدري. ديك الساعة خليو لي الافكار ديالكم في التعليقات اسفل هاد la vidéo. Donc هذه حتى هي خويناها. وهاد la salle عاود حتى هي تخوت. ها نتوما البيرو كيف رجع بعد ما خرجنا كلشي. المهم نتوما ما ديوش على هادشي هذا، حيت مازال عندي واحد الرجيعه من هنايا للعياده باش غادي نعمل لها limpieza، باش عاوتاني اللي غادي يدخل عليها عاوتاني نقيقيه. وهاد الطنيبقات هادو عاوتاني اللي في الحيط غادي نشدهم عاوتاني بال ciment. Donc ال bureau هو هذا. هنايا عاوتاني هي خويته. هنا هاد la salle هادي حتى هي خاوية. هنايا هنا donc حاجة ما ديوش على هاد الزبل اللي هنايا. هاد la salle هادي يسمحوا لي كاين هنايا الظلام حيت ما كاينش الضوء. وعليا انا نساو لي هاد ال carton. المهم غادي نعيط للجمال باش يهبط لي هاد ال carton وهاد السليله هادي اللي بقات. هانتوما احبابي دابا انا شديت الطاقة باش comme ça عاوتاني تسمعوني شني كنقول. قبيلاتي كان السرجم مفتوح ما عرفتي واش الهضرة ديالي تسمعات ولا لا. المهم ال matériel الحمد لله تعالى الساعة كلشي هانتوما كيف كتشوفوا صافي. دابا كيشدوا باش غادي نهبطوا ان شاء الله ب marteau، وغادي نحاولوا اننا نستفوا عاوتاني داكشي في الدار الجديدة. حبيباتي غير سمحوا لي ما صورت لكم والو. المهم ديك ال matériel دخلنا لواحد البيت الحمد لله الساعة. Donc صافي هنايا غادي نخلي ال vlog ديالي على امل انني نتلاقى بكم في vlog اللي ماجي. تهلاو في راسكم. سلامه.